في خريف عام 2018 قررت الشابة البريطانية غريس ميلان البالغة من العمر 21 عاماً الانطلاق في جولة ترحالية حول العالم، بدأتها بقضاء 6 أسابيع في أمريكا الجنوبية، وانطلقت بعدها لقضاء أسبوعين في نيوزيلندا. كانت ميلان تتطلع للاحتفال بعيد ميلادها 22 هناك، ولكن بشكل غير متوقع لم تتاح لها هذه الفرصة. بعد تخرجها من جامعة لينكولن في إنجلترا بدرجة البكالوريوس في الإعلان والتسويق، قررت غريس ميلان استكشاف العالم. وصلت الشابة البريطانية المسافرة إلى نيوزيلندا بعد قضاء 6 أسابيع في أمريكا الجنوبية، حاملة شغفاً ببدء المرحلة التالية من مغامرتها. أخبر والداها الإذاعة البريطانية في عام 2018 أنها كانت تقوم بإرسال العديد من الصور والرسائل عن مغامراتها طوال رحلتها. توقف كل ذلك في 2 ديسمبر، وهو عيد ميلاد غريس ميلان 22. 3 أيام لاحقاً، في 5 ديسمبر 2018، قام والدا ميلان بالإبلاغ عن فقدانها، بينما اعتقدت الشرطة في أوكلاند في البداية أنه لا يوجد أدلة كافية للقول بأن شيئاً حدث لميلان. لم يستغرق سوى بضعة أيام حتى قرروا أنها لم تعد على قيد الحياة. في 8 ديسمبر أعلنت الشرطة رسمياً أن قضية غريس ميلان تعامل كتحقيق في جريمة قتل، وبدأوا في إعادة تتبع خطواتها الأخيرة. ساعدتهم لقطات كاميرات المراقبة في متابعة تحركاتها في ليلة قتلها. كاميرات المراقبة في مطاعم محلية وفندق في أوكلاند رسمت صورة واضحة ومرعبة لساعاتها الأخيرة. شوهدت ميلان وهي تتناول مشروبات مع رفيق ذكر في 3 مواقع مختلفة طوال المساء، وفي تمام الساعة 9:41 مساء التقطت كاميرا لقطات لها ولنفس الرجل في مصعد بفندق يدعى سيتي لايف. تظهر ميلان لاحقا وهي برفقة شاب يدعى كيمبسون. علم المحققون أنها التقت بهذا الرجل على تطبيق تندر، وكانوا يعرفون تماما من هو، لأنه قد علق على إحدى صور ميلان على فيسبوك في نفس الليلة التي قتلها فيها. جيسي كيمبسون قاتل تطبيق تندر كان جيسي شين كيمبسون البالغ من العمر 26 عاما، بارمان وعامل. على فيسبوك قام بحذف اسمه العائلي واكتفى بجيسي شين. عندما رأت الشرطة أنه قد ترك تعليقا على صفحة ميلان في ليلة 1 ديسمبر، تواصلوا معه عبر وسائل التواصل الاجتماعي لطلب مقابلة معه. في تلك المقابلة الأولى بدأ كيمبسون مؤدبا وتعاونيا ومستعدا للحديث. أخبر الشرطة أنهم خرجوا في موعد ليلة 1 ديسمبر، لكنهم انفصلوا حوالي الساعة 10 مساء، ولم يرها منذ ذلك الحين. ومع ذلك كانت الشرطة قد شاهدت بالفعل لقطات فيديو المراقبة، وكانوا يعلمون أن كيمبسون وميلان قد استخدما المصعد للصعود إلى الطابق الثالث في فندق سيتي لايف. شوهد كيمبسون وهو يغادر في الصباح التالي، لكن ميلان لم تظهر على الكاميرات مرة أخرى. كان كيمبسون بوضوح يكذب على الشرطة، وقد تحول من شخص مشتبه به إلى المشتبه به الرئيسي في جريمة قتل غريس ميلان. تم احتجازه في 8 ديسمبر، وفي اليوم التالي تم اكتشاف جثة ميلان في الجبال على بعد حوالي 12 ميلا خارج أوكلاند. بينما وجدت الشرطة جثة ميلان ورأوا تقرير التشريح الخاص بها واستمروا في التحدث مع جيسي كيمبسون، بدأوا في فك لغز وفاتها. بعد موعد كيمبسون وميلان في 1 ديسمبر عادا إلى غرفته في فندق سيتي لايف. هناك زعم كيمبسون أن ميلان طلبت منه علاقة عنيفة، وأنه كان قد قتلها عن طريق الخطأ أثناء خنقها بموافقتها. ومع ذلك كانت أفعاله في الساعات والأيام التالية ترسم صورة مختلفة تماما. وفقا لوسائل الإعلام، في تمام الساعة 1:30 صباحا بحث كيمبسون عبر الإنترنت عن أشياء مثل أشدها حرارة وطيور تأكل اللحم، وزار موقعا إباحيا، وأخذ 7 صور لجثة ميلان الميتة محركا أطرافها إلى وضعيات مختلفة. في الصباح التالي
قام بإرسال رسالة إلى امرأة أخرى على تطبيق تندر لترتيب موعد. عندما التقى بها ذلك المساء، أخبرها بقصة غريبة عن رجل طلب من حبيبته ممارسة علاقة عنيفة ومن ثم قتلها عن طريق الخطأ. في نفس اليوم استأجر كيمبسون مكنسة كهربائية واشترى حقيبة سفر. في أقل من 24 ساعة بعد قتل ميلان قام بتهريب جثتها عبر المصعد وغادر الفندق في الحقيبة الجديدة التي اشتراها. ثم في صباح 3 من ديسمبر غادر كيمبسون فندق سيتي لايف في تمام الساعة 6:25 صباحا. توقف في متجر لشراء مجرفة ودفن غريس ميلان في منطقة وايتاكيري. استخدم كيمبسون حجة في دفاعه بأن الحادثة وقعت خلال العلاقة العنيفة وأدت إلى وفاة ميلان، ولم تؤخذ الحجة ذات وزن كبير، حيث حكم عليه بالسجن مدى الحياة مع إمكانية الإفراج المشروط بعد 17 عاماً. وكما أفادت وسائل الإعلام في عام 2020، شهد الدكتور سيمون ستابلز في المحاكمة أنه كان يجب على كيمبسون الاستمرار بالضغط على عنق ميلان لمدة تتراوح بين 4 إلى 5 دقائق على الأقل لقتلها، وهو ما لا يحدث عن طريق الخطأ. والأكثر من ذلك، كان كيمبسون قد ارتكب جرائم جنسية عنيفة من قبل. فقبل 8 أشهر فقط من قتل غريس ميلان قام باعتداء جنسي على سائحة بريطانية أخرى التقى بها على تطبيق تندر في غرفة فندقه بعد موعد غرامي. لم تخبر أي شخص عن الهجوم حتى تعرفت على كيمبسون في التغطية الإعلامية عن محاكمته بسبب وفاة ميلان. قالت السيدة لاحقا لكيمبسون خلال محاكمة منفصلة حكم فيها عليه بالاغتصاب: في كل مرة كنت أذهب إلى النوم كنت أرى عينيك تحدقان بي بغضب. عدة نساء أخريات قدمن أيضا قصصا مزعجة حول سلوك كيمبسون. كان قد قال لإحداهن أنه يحب الهيمنة والخنق، لأن ذلك يجعله يشعر بالتفوق والسيطرة أكثر. وفي محاكمة ثالثة حكم على كيمبسون مرة أخرى، هذه المرة بالاعتداء على صديقته السابقة أثناء عيشهما معا. كان قد هددها بسكين وأجبرها على المشاركة في أعمال جنسية لم تكن مرتاحة بها. على الرغم من أن غريس ميلان كانت واحدة من العديد من النساء التي ألحق بهن جيسي كيمبسون الضرر، إلا أنها لم تنجح ببقائها لتروي قصتها. قد لا يتم الكشف عن حقيقة ما حدث بالضبط في تلك الغرفة بالفندق في الأول من ديسمبر 2018، ولكن في الوقت الحالي لا يستطيع كيمبسون إضافة ضحايا آخرين إلى قائمته الطويلة. إذا كنت قد وصلت إلى هنا فلا تنسى أن تضغط لايك وتدعمني بمتابعة القناة للاستمرار في نشر القصص، والسلام عليكم.